السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. ده فيديو ازاي دخلت كلية طب بسبب الصلاة والدعاء الجزء الثاني. وفي الفيديو ده هقول لك على قصتي بين الصلاة والدعاء، وهقول لك كمان على معلومة استاذ دكتور في كلية الطب وحد مشهور جدا على يوتيوب ما يعرفش المعلومة دي واتصدم فعلا لما قلتها له. والمعلومة دي اللي هو آية من القرآن تفسيرها العلمي موجود في الكتاب بتاعي. طيب خلينا متفقين ان في لحظات بتعدي عليك في حياتك وبتحس ان الدنيا متقفله وانت لوحدك ومفيش حل غير ان انت تبص لفوق وتدعي ربنا. انا عن نفسي وصلت لمرحله من فقدان الامل، درجاتي مش مطمئنه خالص، المذاكره مش ماشيه، كل ما اقرب من هدفي بحس ان هو بيبعد. بس في حاجتين فضلوا معايا كانوا اخر حبل بيني وبين حلمي، اللي هم الصلاه والدعاء. كنت كل يوم بصلي حتى لو تعبان حتى لو متاخر، المهم ان انا بدعي. هو ما كانش دعاء محفوظ بس كنت بدعي من قلبي، يعني بقعد اكلم ربنا واشكي له همومي وقد ايه ان انا تعبان في المذاكره وقد ايه ان انا مرهق من التفكير وان خلاص جبت اخري. وفي يوم من الايام جه يوم مختلف، يوم بيعدي علينا كل سنه بس المره دي كان مختلف، اللي هو يوم عرفه. انا عارف ان انت ممكن تكون بتتفرج دلوقتي واليوم ده عدى، بس اسمعني للاخر. انا مش جاي اقول لك ان انت لازم تستنى يوم عرفه علشان تدعي، انا جاي اقول لك ان انت لازم تلاقي اللحظه زي اللي تدعي فيها زي ما انا ما لقيتها في يوم عرفه. انا فاكر في اليوم ده ان اكتر دعاء كنت بقوله، وبالفعل والله يا شباب كنت بقوله فعلا من قلبي، اللي هو يا رب لو شايف ان كليه الطب دي ليا فعلا سهل لي الوصول ليها، ولو مش ليا يا رب فابعدني عنها برضا قلبي. طب انا ليه كنت بقول برضا قلبي؟ لان انا شايف ان انا ما ينفعش غير في كليه الطب، متعلق بيها جدا. حتى لو كان جالي مجموع طب اسنان برضه ما كنتش هدخلها. ومن هنا بدات الحكايه تتغير، حسيت بحاجه جوايا اتبدلت، بقيت مطمن، بقيت بصلي وانا مش مستعجل، بقيت مركز اكتر. اي نعم الطريق لكليه الطب ما كانش سهل خالص بس كان ميسر، وكل خطوه كنت بحس فعلا ان الدعاء اللي طلع في اللحظه دي هو اللي بيمهدها. والله يا شباب انا فاكر ان حصل موقف ساعتها، يعني انا هحكي لكم الموقف وانتوا احكموا هو ده ايه. يعني مش معقول، يعني انا ما كنتش ملتزم بالصلاه والكلام ده قبل ثالثه ثانوي، يعني مش يعني ملتزم بالحد الادنى، يعني صلاه وصوم عادي زي اي حد. المهم هحكي لكم الموقف. بعد ما قلت الدعاء ده بتاع يوم عرفه، انا العيد الكبير اللي هو عيد الاضحى ده كان جاي علينا واحنا اصلا امتحنا بعض المواد الاساسيه، كانت تقريبا عربي وفرنساوي. فالمهم انا حلمت بعد ما نمت، حلمت ان انا جايب 4 ورقات وحطيتهم في ميه، فانا ما حطيتش في دماغي يعني، فحلم عادي. صحيت الفيزياء، امتحان الفيزياء كان ميه فعلا، امتحان الكيمياء كان فعلا سهل، امتحان الجيولوجيا والانجليزي والله يا شباب 4 امتحانات بالفعل كانوا ميه سهل جدا. انت مش لازم تستنى يوم عرفه ده علشان تدعي، ولا لازم تكون في ازمه علشان تصلي، بس انت محتاج تكون صادق. عارف ان الصلاة مش بتغير القدر، وان القدر ده مكتوب من ساعة ما اتولدنا وكل الكلام الجميل ده، بس ساعات الصلاة بتغيرك انت شخصيا. برضو عايز اقول لك كام معلومة كده بخصوص يوم عرفة. يوم عرفة ده هو خير الدعاء، يوم عرفة ده هو اكتر يوم بيعتق فيه عباد من النار. يعني ممكن انت تكون عملت تشوف ذنوب قد ايه وبرضه ربنا يسامحك وتدخل الجنة. ده خد المفاجأة بقى، ان اليوم ده بيغفر لك السنة الجاية والسنة اللي فاتت. يعني شفت السيئات اللي انت عملتها في سنة تالتة دي او في السنة الدراسية بتاعتك دي كلها هتتمسح خالص، وهتبقى بدأت بداية جديدة. مش يوم كامل، ده بالعكس، ده هو من الظهر لحد المغرب، يعني من الساعة 12 مثلا ولا واحدة لحد الساعة 7. انا عايزك في الوقت ده تستغله، تدعي ربنا وترفع ايدك من اول الظهر، ما تنزلهاش غير في اذان المغرب. طب ايه هي بقى الآية اللي موجودة في القرآن وتفسيرها العلمي موجود في كتب طب، اللي هي ونحن أقرب إليه من حبل الوريد؟ سألت نفسك قبل كده إيه هو حبل الوريد ده؟ يمكن ربنا يقصد الوريد اللي هو في الإيدين مثلا، ولا يقصد إيه؟ حبل الوريد ده في كلية الطب هو حاجة اسمها جاجولار فين. الفين ده اللي هو بيجيب الدم، يعني معروف إن الوريد بيجيب الدم من الدماغ بيوديه للقلب، صح كده؟ طيب احنا هنا عندنا نوعين، واحد اسمه اكسترنال جاجولار فين، واحد اسمه انترنال جاجولار فين. عارفين ده اللي هو ايه؟ اللي هو شفت لما بيبقى حد متعصب مش بتلاقي عرق هنا كده بيتنفخ كده؟ اهو العرق ده هو ده الاكسترنال. انا بتكلم بقى على الانترنال. الانترنال ده بيجيب الدم من الدماغ بيوديه للقلب. كأن ربنا بيقول لك احنا اقرب ليك من خواطرك اللي في قلبك ومن تفكيرك اللي بتفكر فيه، ونحن اقرب ليك من اي شيء. فسبحان الله، شايف تفسير الآية؟ معنى جميل جدا والله يا شباب، الواحد جسمه بيقشعر لما بيسمع الكلام الجميل ده. فانت عايز اقول لك ان مهما تضيق بيك
ادعي ربنا والله ربنا هيستجاب، والله ربنا هيستجاب. فانت حاول تستغل يوم عرفة ده بالذات، وحاول ان انت تخصص وقت كل يوم كده، مثلا قبل المغرب، في الوقت ده بيستجاب الدعاء. الوقت ده ادعي فيه كل يوم، وان شاء الله ربنا يستجيب دعائكم وتحققوا احلامكم، وجزاكم الله كل خير. السلام عليكم.